حبيبي، البارحة احنا اول ما صار عندنا انفجار ما سمعنا صوت، لان من قوة العصف وصارت حتى ضباب، الدنيا ظلمه صارت. زين، الى تقريبا ساعتين ما حد طب لنا، لا مسعف لا. قمنا احنا اهل المنطقة ننزل العالم بالدرجات، والله العظيم ننزلهم ونسعفهم احنا بيدينا. زين، اذا العراقيين اصبحوا عبء ثقيل على الحكومه، هجروهم، هجروهم وين ما كان، وين ما كان هجروهم. لا احد يدعي لا بالصداميين ولا بالتكفيريين، لا حد يدعي. هاي كلها احزاب على مود هاي الحكومة تفشل ويصير واحد. قاموا يتعاندون الاحزاب بيناتهم على مود تجي حكومة اللخ تصعد. وشنو من الضحيه؟ الضحية الشعب العراقي. مشكلته اجى للدنيا جنسيته عراقي، اجى للدنيا جنسيته عراقي. لو روح يموت احسن، احسن له يموت. هو دا يموت يوميا، دا يموت يوميا. دا نخسر اخ وصديق واخت وام وابن. المن؟ المن؟ ما تقطع حكومه، طلعوا برا. من جابكم؟ ما نعرفكم، انا حتى اساميكم الكاملة ما نعرف. سمعت بغداد تناشدني. ماخذ الخجل تسألني عن ناس. من ثائر يأخذ بثأري. ويداوي الجروح ويرفع الراس. ألا في إذنكم صرخة سكينة. وياهو منكم يصير لها عباس. أم الكنائس والمآذن. مو قاعد ضريح شلون تنداس. عادوا لي جلدا غير جلدي. شلون النجف قل تصير تكساس. يا جسر الأئمة من غلطنا. إلك عثمان هو اللي كان غطاس. طفل وشيخ هنا أم. هنا خدود كانت قبل تنباس. قد كان الرصيف كالمرايا. هسه الجثث قام لمها الناس. نثق بمن وقد خان الصديق. على الحراس ونخلي حراس. المنايا خبرينا. إذا ماتت الروح يموت الإحساس. قد بالأمس مات ذكرياتي. وحيتهن شجرة ضحكت بابو نوفاس. قد بالأمس مات ذكرياتي. وحيتهن شجرة ضحكت بابو نوفاس. سمعت بغداد تناشدني. ماخذ هالخجل تسألني عن الناس. من ثائر يأخذ بثأري. ويداوي الجروح ويرفع الراس. بمن وقد خان الصديق. على الحراس ونخلي حراس. الأئمة من غلطنا. إلك عثمان هو اللي كان غطاس. أرادوا لي جلدا غير جلدي. شلون النجف قلبي يصير تكساس. بالأمس مات ذكرياتي. وحيتهن شجرة ضحكت بابو نواس. قد بالأمس مات ذكرياتي. وحيتهن شجرة ضحكت بابو نواس. سمعت بغداد ناشدني. ماخذها الخجل تسألني عنا. على من ثائر. الله يخرب بيوتهم، الله اكبر، الله اكبر. ونقول لا اله الا الله. كل ما كلهم عسكريين، كلهم يعيشون. الله ينتقم منهم، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. 5 جنازات، يا الله يا الله يا الله يا الله. الله يتقبل، الله. انا في اذنكم صرخة سكينة، ياهو منكم.